يلا خلينا نشوف مرحلة اليوم، ان شاء الله تكون سهلة. بعدين حاسكم. مرحلة اليوم مكبلين ببعض طول النهار. حل كونان أصعب القضايا. في نحضر هلا football بدل ما تحضريني كرتون؟ أكيد لا. لك حاج تتحرك، ما مش عم بعرف أفوز بالببجي. يلا بدي فوت على الحمام. مش وقتك هلا. بس ما فيي، رح أعمل تحتي. عندي فحص اليوم إجباري روح أعمله. بعد ناقص روح على المدرسة آخر هالعمر. خلصتي جلي؟ أكيد لا. اجل بياع، اجل بياع. يلا فكي فكي لي الي. وليه؟ يا القم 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 يا القم يا لهطف.